يا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا